السلام عليكم خوتي وخواتاتي، مرحبا بكم معايا في قناتي وقناتكم فوزيه تيفي. اليوم ان شاء الله غادي نوجدوا طاجين ديال الحوت بالبوري ان شاء الله وخيزو، ونبداو على بركة الله. التوابل تندير شوية الكمون وشوية القزبر حبوب وشوية ديال السودانية وشوية ديال التحميره، وكنزيد الملحة على حسب الذوق، وكنزيد الزيت وشوية الكركم والثومه والربيع والعطريه، ونفس التوابل اللي كنديرهم في الطاجين تنديرهم في الربيع، في القزبر والمعدنوس اللي غادي نشرمل به حتى هو الحوت. كنردو الطاجين فوق البوطه من بعد ما كيتشحر مزيان، كيتقلى لنا المطيشه كتشحر مزيان، كنزيدو عليه خيزو. من بعد ما كنزيدو خيزو كنخليوه يغلى مزيان، يدخلو شوية ديال الطياب. هنا بدينا كنشرملو في الحوت بعد ما يغلي لنا الطاجين ويدخل الخيزو فيه شوية ديال الطياب. غادي نشرملو الحوت وغادي نزيدو على الطاجين. بعد ما حطينا الحوت على الطاجين كنزيدو شوية ديال الفلفله حارة، وكنزيدو شوية ديال ال tomates cerises. هنا غادي نسدو على الطاجين نخلوه يطيب على خاطرو. وهنايا شرملت الشرل الكبير. دهنا الطاوه اللي غادي تدخل الفران بشوية ديال الزيت، وفندتو في الطحين كامل ديال القمح، وغادي نفندو فيه وغادي نديرو في الطاوه وغادي ندخلو الفران. ونتلاقاو ان شاء الله بعد ما يخرج من الفران. هاو من بعد ما طاب وخرجته من الفران. نتلاقاو في الطبلة ان شاء الله ديال الغدا. هذا هو غدانا من بعد ما وجد. اللهم ديمها نعمه واحفظها من الزوال يا رب. لو وصلتوا حتى لهنا ما تنساونيش من حركة explore و like و commentaire زوين بحالكم باش تحفزوني ونزيد نحط لكم.